لهم اختي قتلوها، اختي ملي طافى التليفون حتى الغدا قتلوا لي اختي. راجل في الليل قالوا لي شي وحده مقتوله ولاحوها. جيت بوك موا قلت له وين عندك تكون اختي؟ اختي هاد رويشه، واختي هاد رويشه، اختي كدير معاك كلشي. عرفتي اختي غادي نمشيو للحمام نهار السبت، قالت لي اختي دي معاك حوايجي، وانا عند لها واحد اي وصلنا ومشينا دينا الحوايج، مشينا للحمام تنتسناو اختي تجي اليوم، تجي دابا، تجي غدا، تجي دابا، تجي دابا، تجي. قالت لي ما نخليو السطوله هنا تجي، قلت لها لا. سي عسي محمد قول له عيط لاختي، لكن نخليو لها السطوله نخليوها. ملي مشات تيصوني راجلي تيلقى التليفون طافي، تيصوني تيلقى طافي. جينا للدار، انا نصوني، امي تصوني، راجلي يصوني، ما قلناش الخوت. قالت لها نتسخر هادشي، اختي ما مولفاش تطفي التليفون، اختي ما مولفاش تطفي التليفون، ولا كانت عتبات على بالها تقول انا فين بيت عند صاحبتي، ياك ما عند فاطمة الزهراء، ياك ما مشات عند فاطمة الزهراء، سولتكم مشات عند حجيبه؟ لا لا ما كايناش. قلت لهم اختي قتلوها، اختي ملي طافى التليفون حتى الغدا قتلوا لي اختي. اويلي مشينا جينا نديو الفلوس لحولي. قالت له امي لخويا ما عندي ما نخزن عليك اختك، ملي خرجت البارحة مازال ما جات. قال اش تقول؟ قالت له غنمشيو عند البوليس. مشينا عند البوليس قالوا لي ما كاين حتى حاجة. راجلي في الليل قالوا لي شي وحده مقتوله ولاحوها. جيت بوك موا قلت له ويلي عندك تكون اختي؟ مشى قال لي سولي gendarmerie. قلت له مشيت عند البوليس، لا قالوا لي لا كانت شي حاجة راه حنا غنصونيو لك، ولا جات اجي صوني. صافي الراجل خرج عيط له واحد المقدم قال له راه شي وحده مقتوله حدا بوكمور. انا منين شفت اختي مجبده ومغطيه، قلت لهم هذه اختي، هذه فومة اختي، اختي قصيرة مغطيه، اختي ما باينة وجهها، ما باينة حتى حاجة، كانت مغطيه ديك الساعة مغطينها. قلت لهم هذه اختي، هذه فومه ديال اختي. قلت لهم اختي قتلوها. مشينا عند ال gendarmerie، دخلت عند ال gendarmerie قلت له اختي راه مشينا غادي la déclaration، اختي راه من نهار السبت ما بانش. ملي دخلت عند ال gendarmerie قال لي كي دايرة، شدت la carte ديالها مشات تقلبوا، قال لي فين امها؟ قلت له هاي. قال لي دخل معايا امها نحسب تنتبع. ودخلت امي شي بقيت نشوف شي، قالت لي باقي اختك. قال لي واش لابسه الخضر؟ اختك لابسه الخضر. قلت لها لابسه العباية فيها الخضر. قلت لها اختي شفت في وجهها بقيت نتبع، تنقول لي يا ربي ما تكونش اختي، يا ربي ما تكونش هي، اختي جداها، واختي ما معاها حتى واحد، واختي ما تدخلش لا بالليل، واختي تفضل جالسة في الدار وتفضل عاد تشقى وتفضل عاد تحك وموسوسه، عندها سلسلتها وعندها الايفون ديال 2 مليون وجوج خواتم. واختي مشات عا بالعبايه، واختي كنت ناوية تخرج تلبس العصي، ما شنا حتى دابا حنا فين ما كاينش كاين لا ذهب لا تليفون، مغبر لا التليفون. ديت iCloud، ديت النمره، قلت لهم هادو جبدوا لي اختي فين كاين اختي، ديروا ال GPS باش تعرفوا التليفون فين اختي. قال لي سيري، قال لي ما يمكنش يسوقها، واش هي على 28 ويسرقوها؟ قلت له انا حاسه باختي وقع لها شي حاجة. صافي جينا مشينا عند ال gendarmerie، عرفوا اختي، عرفوا اختي، وهذا ما بينها وبينه والو. شكون هذا اللي هز اختي؟ الله اعلم، الله اعلم، بنتي اش من فيها، الله اعلم، الله اعلم. اختي كيما قلتي عاد زاد الله اعلم، بنتي جاية عندي الحمام ركبت في الطوموبيله، واش اندريت واش طوموبيله واش الله اعلم. بنتي الله اعلم، بنتي الله اعلم. صافي هادشي اللي كاين. بنتي جاية الحمام ما عرف لا بنتي اشنو عندها، راهم ما عرفتوا التشريح يقول لهم ما عرفنا حنا حتى حاجة. بنتي جاية عندي على الحمام. وليت واش مقجوجه شنو مضروبة فيها شي ضربه؟ فيها ضربه في عندها وفيها ضربه في ناظرها. في عينها يعني مضروبة. وجهها كله زرق مضروب. اختي ضربوا لي اختي، شواوني في اختي اختي وحلقوني في خويتي. هذا اللي رزقكم في بنتكم. بغينا له، بغينا نعرفوا شنو عندي اختي هادشي. عندي ونشوفوا عندي. ولا شنو هادشي اختي، اش بيني وبينها؟ واش بغات اختي؟ واش صغيرتي ودرويشه وكلشي يسولوا على الجيران. واختي راجل ماشي انا ما بغيتش بنتي. اختي ما تدخلش. وانا ما بغيتش. واختي ما تدخلش. ودبر راسو. وانا بغيت بنتي، ما بغيت لا اعدام ولا بغيت حاجة. بغيت بنتي ترجع لي، ترجع لي. وبغيت له الاعدام. وكيما شواني في اختي بغيتو تشوا، وبغيتو تشوا في العزيز عليه، وبغيتو يشويوه وكيما شواونا، وبغيتو يشويوه ويعذبوه. وبغيت سيدي يسول على هذا الشيء، وبغيت سيدنا يسول على هذا الشيء مال اختي. وعلاش قتل لي اختي بالضبط؟ واش بيني وبين اختي؟ ولاش ضيعنا في اختي؟ تيقولوا هو ديال الاولاد. عنده 4 الاولاد، قالوا لنا الناس عنده 4 الاولاد، حنا ما شفناهمش. السلام عليكم. انا الاب ديالها من الرضاعه، عندي خوها مراضع مع ولدي. هاد البنت. اللي وقع ليها هاد الناس اللي داروا هاد الواقعه، الاجل بيد الله. ما كانش غادي تموت ليه، راه غتموت في الدار. ولكن حنا ما بقاش فينا الاجل، نبقى لنا هاد التعدو. خاص القانون ياخذ مجراه، وكيل الملك يسيق الاخبار لهذا الشيء وياخذ الاجراءات ديالو ضد هاد الناس. هاد السيد ماشي بوحدو، على ما تيقولوا الناس هكا، حنا عاد تنسمعوا لاحوها في الخلا والناس من الله يرحم الوالدين لاحوها في الخلا. حنا سقنا الخبار، حنا معطلين وحنا مقروحين، القلب ديالنا انفجر، حنا ضعنا في بنتنا. حشومه هادشي، هاد الناس هذا اللي داروها وتيقولوا راه عندهم ولادهم. هاد الناس هادو اين قلب اللي عندهم هكا؟ اين عيد بقى دابا؟ اين كيفاش غنعيدوا؟ كيفاش هاد الناس خاص يتخاد الاجراء، ماشي على العقوبات. بغينا الله سبحانه وتعالى يعذبهم في الدنيا كما عذبوا هاد البنت. اما الاجل بيد الله، حنا نصبروا ونحتسبوا لمولانا. انا هي ملي جايه وانا كنسول على الدار، لان انا كنعرف الدار ديالنا الاصليه، مشيت لعندها ما لقيتهاش. بنت درويشه وخدامه على امها. لقيت الناس كلشي قنيطه. كنا خارجين غنتسخروا نجيبوا الملوازم ديال العيد، هذا كتسقنا هذا الاجل. حنا الفاجعه ماشي الاجل، هادشي اللي وقع، هاد الناس اللي داروا هاد الاجرام خاص المسطره تطبق عليهم. حشومه كاع، عرفه العواشر هاد الناس كي غيديروا يعيدوا، وهي اللي تصرف على امها، شكون غيصرف عليها؟ المعلومات الاوليه اللي توصلنا بها هو انه كان سمحوا لنا الله يرحم الوالدين، خلينا نهضروا. كان بلان هو راه كان في حاله سكر، ما كانش قال لك ما هو السيد قال لك ماشي واحد، هما راه دابا شدوا واحد، هذاك الواحد هو خصو يجيب الاخرين، هو خصو يجيب الاخرين. اصلا بما انه كما كتقولوا كما قالت لنا الاخت ديالها راه ما كاين لا اللي سمعنا دابا الحدث اللي سمعنا ان هذاك السيد ما كانش بوحده، والبنت سميتو ما تخليش شي واحد يتعدى عليها، راه قاوماتهم، وهذا كامل ما قدوش هكا، راه لاحوها بحوايجها بكل شيء ليها، اللي ما قدوش عليها من شافوها ماتت لاحوها في الزرب. ما الناس راه شحال هما تيقلبوا على الاهل ديالها، عاد وصلوا هما الخبر. ما هي بنت دريويشه، ما داخله سوق راسها، ما تتعرفش الفساد ولا هذا ولا هذا، تتعرف تصرف على دارهم وخدامه على راسها. هادشي ما كان. اما هذوك الناس اللي احنا بغينا اقصى العقوبات، اقصى العقوبات. حنا شكون غيعوضنا حنا بهاد البنت؟ حتى واحد. الله سبحانه وتعالى، الاجل بيد الله، ولكن الجريمه خصها تبان بالخيوط ديالها كاملا، نعرفوا شكون هاد الناس هادو اللي داروا هاد الشيء هكا، ونشوفوهم قدامنا تيتعذبوا كما عذبونا حنايا. واش هاد العواشر هكا كي غاد الناس هادو كي غيديروا، غيعيدوا كي غيديروا. والسلام عليكم.